من الناس اللي شاركوا في هذه الحفلة هذه بطريقة ولا باخرى. هو كان كيبيع، ماشي كتبيع هاد كنبيع la glace. la glace. من فوقاش بديتي انت كتبيع هاد؟ شوف بعدا السيده. شي 87. شوف بعدا ولا vanille. la vanille. انت شوف كيفاش كيصوب مولاي، هذا المكونات ديالو اخي. الحليب، واحد الفيكوله، خميره. الحليب. والحليب وسنيده. صافي، وبالنسبة والمذاقات. للتثليج ديالو، يعني التبريد ديالو؟ التبريد ديالو اما بالثلج باش كنخدمو تقليدي، دابا كاينين المواكن. ياك انت كتخدم بالتقليدي؟ وشنو هو الفرق ما بين التقليدي وهاد العصري؟ ما كاينش شي فرق، هذاك الشيء على المكونات اللي فيه، ما الخدمة تقريبا بحال بحال. داك الشيء اللي كيدار في ديال الماكينة هو اللي كيدار. هو النيت. الاقبال ديالو على حنا كنا كنقبلوا على هاد la vanille في واحد الوقت ديالنا، واش باقي ذاك كان شوية. الباسطا الباسطا. الباسطا، كانت الباسطا. الباسطا حتى دابا مازال. الدراري كيقلبوا عليها. ما بقاتش. لا. بقاتش. كاينه. كاينه. كاينه الباسطا، 2 دراهم. وبالنسبة للاثمنه يعني تغيرات، ياك؟ الاثمنه شويه، هي راه كنا كنبيعوا la glace غير ب 4 ريال. 4 ريال. 4 ريال، 86. في هذه 87. الطويسه هذه النيت. لا، هذه كنا كنبيعوها ب 10 ب ريال. 10 ريال. دابا 2 دراهم كدير. هكاك. خمسة. كيعجبكم la glace؟ ما كيدير لكمش الدروس؟ ما كيدير لكمش دروس؟ ما كيدير الحلاقه. كيدير الحلاقة. كنا ديال كنخدموا بواحد الحليب كيدير 4 دراهم. 4. 4 دراهم. 4 دراهم. دابا راه كيدير 70 درهم. 70 درهم، من 4 70. دراهم، من 70 ريال حتى ل 70 درهم. 10 كيلو ب 800، دابا كيلو ب 70 درهم. دابا هذا حليب شوف. spécial، يعني خاص لهذا. الحليب باش كنخدموا ماشي حليب ماشي عادي. نيدو، لا. حليب بحال نيدو ولكن هو ابيض ماشي صفر. هكاك. نيدو ما كيخدم لناش الا. لا، عنده السلعة غير كلا بتغمض العين. لا، راه باين، راه باين. تشوف العصير ديال هذا. هذا. مازال. البياعه والشرايه مثلا. بيعة وشرية كان كيجيو من الخميسات، من مكناس، من سيدي قاسم. كل بلاد. من الدار البيضاء، من فاس، خلاص فاس. الثريد، ها الملاوي، ها الحريره، ها دابا ديك الشواية. الماكلة ما بقاتش. داك التريد اللي كانوا داك التريد. داك التريد وال beignet، الناس كانوا كيتسناو هاد الثريد. خصهم يديو من التريد وال beignet. كان داك الساعات ال beignet ما كانش. طايح مرحول، عزيز عليهم ذاك هذا، ما بقاش ذاك. والصوفه ما الصوفة ما ما كانتش هنا.